المشاهير. كونوا معنا كل أسبوع يوم الجمعة بين الساعة 9 و10 مع برنامج مع المشاهير. إعداد وتقديم علاء الجوهري عبر كلام صوت الحلم وراديو المشاهير اللبناني. مع المشاهير. أستاذ جوزيف عطية، شو تحب تقول كلمة لهالمناسبة الحزينة اللي خسرنا للأسف أبو مجد فيها؟ الله يرحمه أبو مجد، واليوم بنودعه على أمل اللقاء، وإن شاء الله يا رب نكون نقطة ببحر اللي قدمه، ونقدر نقدم للأغنية اللبنانية ونضل محافظين على اللي كان يحبه. شكرا لك، thank you. هما راديو وتلفزيون مشاهير العرب VIP.